دلوقتي عايزينك ترن على خطيبك وتقول ان انت عندك عقم، وعايزين نشوف ردة فعله قدام الكاميرا. انا لو اعرف ان هو كده لا كنت اتجوزت ولا كنت اتخطبت ولا متجوزه اصلا؟ فكرت. ايوه انا متجوزه واتطلقت. ليه بتقولي كده طيب؟ انا رميته وما صدقت ان انا خلصت منه. ليه؟ اعرفه كل حياته هم وغم ونكد، وتيجي تعمل له حاجه يقول لك لا ده مش حلو، يبقى انا اللي جايبه الاكل وانا اللي جايبه كل حاجه وانا اللي ملبسه اصلا، ويجي يقول لك انا راجل. انا راجل بس راجل بصوتي. انا راجل مش فاهم. بس راجل بصوتي. يعني انت كنت متجوزه اصلا؟ ايوه انا اتجوزت وانا اللي دافع المأذون عشان اتطلق منه. والله؟ ايوه قسما بالله حقيقه انا اللي دافع المأذون عشان اتطلق منه عشان اخلص. انا ما صدقت. وانت عندك كام سنه اصلا؟ تديني كام؟ مثلا 28 سنه. 28؟ لا هو طير لي 6 من عمري. والله؟ اي والله طير لي 6 سنين. انت 6 سنين كنت متجوز؟ وجاي بقى بعد ما انا سبته وخلاص ربنا بدأ يفتحها في وشي، جاي بقى يقول لي انا عايز ارجع لك. ينفع بذمتك؟ وانت منفصل عنده كام سنه؟ انا سايباه كده بقالي 3 سنين. 3 سنين. 3 سنين. انت اختها اصلا؟ دي اختي الكبيره. يعني طب انا عايز افهم حاجه دلوقتي، يعني انت لو يرجع بيك الزمن فعلا مش هتاخدي الخطوه دي تاني؟ عمري ما افكر فيها نهائي خلاص. لو شخص تاني غيره مثلا؟ ولا غيره ولا هو شخصيا. انا خلاص هي حياتي. ايه للدرجه دي كده واذاكي في حياتك؟ لا هو حياته كلها كانت نكد. طب ايه اكتر حاجه مثلا انت شايفاها ان هي صعبه عليك لحد دلوقتي ومش قادره تنسيها؟ مشاكل والحاجات. مشاكله كلها حياته كلها كانت حياه نكد. حياته كلها كانت حياه نكد، ما فيهاش قولة احتواء حنان ادب اخلاق، لا ما فيش. كان عن حب ولا كان جواز؟ كانت جوازة عند بمعنى جوازة عين. الفيديو ده انا حاسس ان هو يوصل لناس كتير، فانت لو عايزه تقولي رساله توصلي رساله تقولي ايه؟ اوصل له رساله اقول له ابعد عني، ولا تجيلي واتس ولا ماسنجر ولا اي شيء وتقعد تقول انا عايز ارجع ولا الكلام ده، عشان كل من كان راح لحاله. منكم اطفال؟ وانا في حالي. انا معايا منه بنت. يعني انت ممكن ما تفكرش انك ترجعي عشان البنت؟ لا هو اتجوز وخلف. وعايز يرجع لي يقول انا هرمي اللي معايا عشان عايزه. يعني انت ما بتفكريش انك ترجعي عشان البنت؟ لا ولا عشان البنت ولا عشانه. البنت معايا انا اللي بربيها وانا اللي بصرف عليها وانا اللي بقدم لها وانا اللي بعمل لها كل حاجه. هو ملوش في حياتنا اي شيء، بس اللي هو عامله بقى لما لقانا اتغيرته للاحسن هو عايز بقى يرجع. هو اتجوز على طول كده؟ هو اتجوز، اهله اللي جوزوه وقالوا له لا اتجوز وارتبط عشان واحده تخدمك والكلام ده. لو تحب تدي نصيحه لاي شاب داخل على جواز وان هو ازاي، او اي بنت؟ اوجه الرساله للبنات. طب وجهي رساله للبنات. اختاري صح، عايزه تختاري امشي ورا كلام والدك ووالدتك، اما هتمشي على دماغك هتاكل على دماغك. تختار صح زي ايه طيب؟ ايه الحاجات اللي تخليها تتاكد؟ دايما الام بتبقى باصه لبعيد. في امهات بتبص للفلوس وتبص للحاجات دي. لا دي بتبقى بقى الله يسهل لها بقى بتاعت ماديه، انما احنا بنتكلم في الحياه اللي هي الاسريه اللي هي العيشه الطبيعيه. قبل ما تفكري قرري. امي شايفه ده صح يبقى هو ده اللي انا همشي. تركز على ايه طيب؟ ركزي على حياتك ومستقبلك. واحد يقدر يفتح بيت، واحد يقدر يصرف عليكي، يقدر يعيشك عيشه بتاعت اهلك، انما مش ياخدك يرميكي معلش في شقه مقفوله ويحكم عليكي ما فتحش الشباك، يحكم عليكي ما تقفيش تنشري بالنهار، يحكم عليكي انا هزعق وما تخرجيش السواقه الا انا اللي اجيب لك. لا ممكن تكون غيره زياده من حبه ليكي؟ لا دي مش غيره، هو ما كانش بيغير صراحه. ما فيش راجل ما بيغيرش، كل الرجاله بتغير. هقول لك على حاجه في راجل بيحب التحكم بس. وانا الراجل بزور بقى كده، يعني اهم حاجه ركز على صوته، لازم 3-4 عمار يسمعوه، انما يتكلم بادب كده راجل بيتكلم مراته طبيعيه لا رخر. وكنا دايما ال6 سنين دول في خلاف.